الاسلامية، تلقونا برصاص وقمع ليليه، ملينا الوضع والجوع بينا يدور، ذبحتنا السياسة الخافضه النية، وطن وفلوس عنده هواي، اليتيم على الرصيف يبات يومية، تدرس وتخرج ماكو تعيين، تدرس وتخرج ماكو تعيين، منهوب الوطن بيد الحرامية. انا الشاحب وجه قد ما قضان العوز، وابن البرلمان خدوده وردية، انا الشاحب وجه قد ما قضان العوز، وابن البرلمان خدوده وردية، راح اقسم قسم من رتبت للبيت، راح اقسم قسم من رتبت للبيت، وحق صرخ الثقال اسمعها يومية، وحق حيدر علي الكرار، وحق دمك شهيد الناصرية. والقراءة الثانية إلى الأكرم منا جميعا، شهيد الطاحمس لجل الوطن هيبة، تراصف ويا اخو وقفوا وحياطين، شهيد الطاحمس مثل النجم بسماي، صبح بالسما يرجم شياطين، شيطان الانس من طين مخلوق، هم يوم اسمع الشيطان من طين، الشهيد الطاح بتراب الوطن معروف، شهيد الطاح بتراب الوطن معروف، شايل رايته بكل العناوين، يوقف ويا اخوه جتاف ست جتاف، دمعوا ويا البراديسين نهرين، ولكن والبعض من حكوا اشكال، ومن تحت العبا يصعن سجاجين، هم يوم اسمع الصرخة الثثايا عراق، هم يوم اسمع الصرخة الثثايا عراق، درعا ثوبهن وسط الميادين، الهن من فزع شال الوطن وياه، انا ابن الهلهلة ودموع العين، انا ابن الهلهلة ودموع العين، ضحينا بسلم كحلة عيون القاع، اسأل ماي دجلة ويشهد الطين.